استاذ بولا الرب يباركه بيقول ما يشرفنيش اطلع معاك، يشرفك انك تعبد لقمه، صح؟ لقمه كده صغيره بيحطها لك الكاهن في بوقك وبيقول لك كل الله. هو ما بيقولكش كده، بس انت عارف ان ده الله، ده جسد الله المتحد باللاهوت، صح يا فندم؟ يديك في المستير لا مؤاخذه كده بيقول لك خد اشرب، ده دم الله. حط في دماغك كده، خليك فاكر وانت بتحطها في بوقك ان ده الله في بوقك، ده رب السماء والارض اللي حطيته لك في بوقك، ده رب السماء والارض. متخيل اللي كان متعلق على الصليب ده؟ بص، ده اللي خلق لك الكون اللطيف ده، اللي انت لو كنت عايش ووقفت كده هتلاقيه في طولك. رب السماء والارض بتحط لك في معلقه وبتشربه. ده كان بيقول اما انا فدوده لا انسان عار عند البشر ومحتقر الشعب، اما انا فدوده. دوده يا فندم، هو انت حد قالك اطلع اصلا؟ انت اصلا مش انت حتى لو طلعتش تعمل حاجه، انتوا كبركوا الشتيمه، ادي نص قدام عينك عشان ما تفتكرش ان انا بشتم. اما انا فدوده لا انسان عار عند البشر ومحتقر الشعب. انا هجيب لك التفسير ومش هذه هي كلمات مين يا فندم؟ هذه هي كلمات السيد المسيح الذي صار مهانا ومحتقر الشعب، صار في عيني الاعداء مرزولا من الله كدوده بتداس بالاقدام. يقول لك الكلمه العبريه المقابله لدوده تستخدم للحشره الصغيره. ايه القرف ده؟ ايه ده؟ بدل ما تيجي تروح تقول للمسلم انا ما يشرفنيش اطلع معاك، روح شوف ايمانك. انت بتؤمن ان مريم ارضعت الله باللفظ، ارضعته، كانت حاطه الله على رجلها وبترضعه. تقدر تنكر؟ رب السماء والارض كان محطوط على رجلها وبترضعه. اهو يا فندم كتاب مقدمه الانبا مقار، مريم ارضعت الله، كانت حاطه الله على رجلها وبترضعه. ايه رايك؟ ما ترفعش عينك وتيجي تتكلم. انت الهك لقمه بتاكلها في بقك، انت الهك فتفوته، وبتكلم بجد. لا بقى عندك بيقولوا كده مش كلامي، فتافيت. الجواهر دي فتافيت اصلا. هي الجوهره دي تاخد جزء من الجسد ولا الجسد كله؟ يعني كل واحد فينا بيتناول ايه؟ طب ونقطه الدم ما يتقسمش. كل واحد فينا حتى لو كانت الجوهرة دي فتفوتة، هي جسد كامل ودم كامل. يا راجل عيب عليك.